يمكن انا اخر واحد اطلع ابارك بالفوز لمنتخبنا الوطني العراقي. اعذروني لين شوية كنت مشغول، البارحة رجعت متاخر، ما لحقت اصور. اول شيء مبروك الفوز لمنتخبنا الوطني العراقي. ثاني شيء مبروك للمنتخب الفوز المنتخب الاماراتي. فزتوا بحبنا لكم واحترامنا وتقديرنا لكم. شعب مثقف محترم واعي خلوق طيب، الصراحة بدون مجاملة. يعني شاهدت الفيديوهات البارحة، شفت يعني الأخلاق، الاحترام. يعني أول مرة أشوف شعب منتخبه خسران وهو يبارك لنا وفرحان ويرقص ويانا وفرحان لنا. يعني صراحة انتم خسرتوا بالمباراة بس فزتوا بحبنا لكم. كل الحب والاحترام للشعب الإماراتي المحترم. مبروك الفوز لأسود الرافدين، إن شاء الله القادم أفضل. تحياتي.